السلام عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم ديما عند حاج بوا. تحياتي لكم جميعا. ديما نوعدكم بالجديد. بلاكار كله بالبيض وفيه الضاله في الوسط بطبيعة الحال، ها هي وما بيناش الضاله ديالو في الوسط. نتمنى الى الاعجاب ديالكم هذا البلاكار هذا، وفي نفس الوقت كما قلت لكم يعني ال produit راه ديما produit هذا لاطي في البلياض نتوما كتشوفوا. نتمنى الى الاعجاب ديالكم، ما تنساوش الاشتراك والتعليق ديما باش يوصلكم الجديد. الوسط جينا للوسط درنا تعليق طويل. كما كتلاحظوا البلاكار ما كيتسمعش الصوت ديال الباب واش غادي ولا ما غاديش، واش مدفوع ولا ما مدفوعش الباب. يعني الباب ما خصوش يتسمع الحس ديال الصداع ديال ال coulisse، الباب خصو يمشي libre. هانتوما كما تشوفوا ما تسمعش الصوت ديال الباب، حقاش coulisse خصو يكون qualité. وفي نفس الوقت حاجة وحده اللي مهمة غادي نعاود ناكدها عليكم مزيان، الناس كيلقاو المشاكل معاها. هنا نرجعوا نجيو لهنا. كما كتلاحظوا هاد ال poignée هذه هي داخله وطالعه للفوق، نتمنى تبان لكم مزيان. ال poignée طالعه والفوق، ولكن راه كاين اللي كيفرضها. حنا ما تنفرطوهاش، علاش؟ انه الرويد ديالو تنحاولوا ما امكن الرويد ديالو نزيد ليهم زيادات من الظهر باش يتلاكساو على حساب ال coulisse ديال الفوق باش ما يبقاش يوقع لهم مشاكل بزاف. نقطة واحدة اخرى اللي مهمة هي انه جينا لهذا الحيط هذا، راه حيط مبني واقف والحيط ضاله ما بين الفوق والتحت. جينا لهذا الجنب هذا، نتمنى يبان لكم هذا ال design هذا، الجنب هذا حتى هو جينا درنا لهم هادو les étagères باش يستافدوا منهم ويحطوا فيه داكشي اللي بغاو. كما كتلاحظوا كار. تحياتي لكم جميعا، حياكم الله ونتمنى لكم السعادة وراحة البال.